اخوان، الدراري اللي مشاو قلبوا وقلبوا وزادوا قلبوا وما لقاوش، يعني ما تاحش لهم الفرصة يدخلوا لل domaine في هاد الساعة هذه بالضبط. يعني ماشي يلاه هو يلاه قال بسم الله كيقلب. هذا ماشي message دابا للدراري اللي يلاه بدا كيقلب. الدراري اللي مساكن الله يحسن العوان، قلبوا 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 وما لقاو والو، يعني ما لقاوش اللي يتعاون معاهم واللي يتعامل معاهم من ال départ. حاول ما امكن قلب على شي خدمة من غير هاد ال domaine هذا، يعني بحال تنقولوا بدل عي الساعة اخرى، يعني قلب، ما تبقاش جالس معول على هاد الحرفة هادي وتجيب خاوي. قلب على شي خدمه، خدم على راسك وفي نفس الوقت انت كتقلب، فهمتي؟ قلب، ما تبقاش جالس، يعني خدم، دير شي حاجه، خدم، دير شي بيع وشريه، قلب، خدم في شركة كما كانت، المهم عمر على الجيب، ما تبقاش جالس. حيت لا جيتي تجلس الجلاس مع الفلوس ما كايناش، مع الخدمة ما كايناش، كيولي مرض، فهمتي؟ انا نصيحة اللي تنعطيها للدراري خوتي الشباب اللي باغي يتصوفا يدبر على راسو في هذه البلاد. دابا بنادم تيقول لك واه ما بغاتناش واخا عيينا وهذا لا، ربما تحرك لشي. انا كنت خدام في شركة اخرى قبل ما ندخل لهذا المجال ديال ال transport، خدام مع شركه نديرو داكشي ديال ال ménage، طوموبيل كنفرق عليهم produit ات. المهم بلا ما نهضر في السمية ديال هاد الشركه، راه معروفة على الصعيد الوطني. ما عجبنيش ال salaire ديالها، بعدت منه. تلاقيت بواحد السيد صاحبي، قال لي: اخي قاسم، هاد الشركة هي اللي خدام فيها انا دابا. قال لي: اخي قاسم، راه كيدخلوا كريسونات. يعني هما ما كيدخلوهمش دابا حاليا، او لا كانوا كيدخلوهم، غير هما زادوا واحد كاميونات مع واحد الشركه، وديك ال contrat اللي تسينات مع ديك الشركة تسينا فيها camion وال chauffeur وال garçon. يعني الشركة اضطرات باش تدخل واحد ثلاثة الكريسونات ولا اربعة يمشيو مع هو ال garçon منعوه. هذا هو اللي كاين. شنو وقع؟ مشيت انا عند دوك الشركه، ما عنديش انا ديك الساعه، انا ما عنديش permis ديك الساعه، كاع ما دوزت، كان عندي هذه الطوموبيل وما عنديش فلوس. مشيت عند دوك الشركه، نعتهم لي، مشيت عندهم، كنعرفهمش ديك الساعه، هما اللي خدام معاهم دابا حاليا، الله يجازيهم بخير من هذا المنبر هذا. صراحة هادشي اللي غنعاود غتعرفوا، ماشي زعما كنشكرهم ولا شي حاجه، هادشي اللي غنعاود غتعرفوا واش يستاهلوا الشكر ولا لا. هاد الشركة الاخوان مشيت عندهم، السلام عليكم، السلام. قالوا لي، قلت لهم بغيت نخدم garçon هذا. قال لي ما عرفت كيفاش، قال لي ما كاينش patron كذا كذا. قلت لي صافي، انا مشيت نرجع غدا. دابا انايا بحال شدني الملال ديك الساعة اللي قال لي ما كاينش patron. انا شنو كان خاصني؟ كان خاصني ندوز ال permis، كان خاصني على الفلوس، ما كانش خاصني نخدم ولا خاصني ندير ال permis بجيبي باش نطلع نخدم نسوق صافي. يعني انا راسي خفيف الحمد لله. تميت جاي بحالي راجع للدار، بان لي داك ال jardinier اللي كيحيد الربيع، بان لي لابس combinaison خدام. شنو درت انا؟ شنو درت انايا؟ نط مشيت لعند داك ال jardinier، قلت له السلام عليكم، السلام. قلت له خويا، هاد الشركة هادي فين كاينه ديال ال jardinier؟ قال لي راه كاينه في سيدي معروف. قلت له عطيني النمره. قال لي ها هي مقيده هنا، مقيده في الظهر ديالو في داك ال combinaison السمية والاشهار وكذا، ودايرين النمرة ديالهم ديال ال fixe. عطاني النمره، قيدتها، ما كانش عندي التعبئه. مشيت للدار جالس مع شي دراري، هزيت التليفون عيطت: الو، السلام عليكم، قلت بغيت نخدم معاكم، النمرة راه خديتها من عند واحد ال jardinier. قالت لي مرحبا. قلت لها فين كاينين؟ قالت لي في سيدي معروف. انا شنو كان ديك الساعة الهدف ديالي؟ خاصني انايا باغي على الفلوس، انا ما كتهمنيش نخدم فاش ما كان، باغي الفلوس باش نصوفا، نشري الحوايج، نمشي للحمام، نتقهوى، نتهلا في راسي وندوز ال permis. هذا هو المضمون في هذا الشيء كامل. انا شنو وقع ليا ديك الساعه؟ قالت لي غدا غادي تجي عندنا لسيدي معروف. انا شكون اللي عكزني؟ هو ان الفلوس ما عنديش باش غنديبلاصا لسيدي معروف. قلت لها معاياش؟ قالت لي غدا كنبداو حنا مع 9:30. قلت 10 غنمشي عندهم. بقيت انا كندورها في راسي الليل كامل، شنو غندير، شنو غندير، شنو غندير، شنو غندير. فكرت مزيان، لقيت خاصني نوض في الصباح ونمشي لهذا، نركب في ال train وما عارفش انايا البلاصة بالضبط. ما عنديش التليفون الدراري، باش تكونوا فاهمين. كان عندي تليفون عظم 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 ديال الو، راه عارفين الدراري. قال لي صحيبي راه ملي عدوز ملي عدوز. المهم جاتني ثقيله. قال لي ديك الشركة اش داروا معاك؟ قلت له خويا راه ما داروا معايا حتى شي حاجه. علاش؟ حيت هو شيفور وما عندوش حق يديني. يعني بغى لي الخير. قال لي ها انت بغيتي تدبر على راسك. واحد خاينه قاس الطوموبيل ومشى. ها انت باش ما تقولوش تنكذب، والله حتى قاسها ومشى. راه هو اللي كان مدوخ هادي باش ما كنتش كنهضر. قلت لك عيطت ليها، قالت لي غدا مع 10 كذا كذا. المهم صافي الدري قال لي انا ندبر عليك هذا. قلت له سلفني باش نركب، خصني 100 درهم باش نركب ونتغدى وكذا. وهذا الدري كان صحيبي كيتعامل معايا مزيان. درت programme باش غدا غنوض، لا غد لي الله نط بديت تنفطر بحال ما هكا باش غنمشي. هو عيط لي هذاك المسؤول اللي خليت لهم انايا النمرة ديالي وهذا الساعة ماشي CV، قال لي خلي النمرة ديالك. خليت النمرة، عيطوا لي قالوا لي واش اللي جيتي البارح على حساب كريسون؟ قلت لهم اه. قالوا لي واش موجود؟ قلت لهم موجود انا. قال لي جيب معاك ال photocopie la carte ديالك واجي، راه غتمشي لورزازات. يعني بلاصتي كاينه، كان كاميو كان واقف ديك الساعة على كريسون. طلعت صافي مشيت، عطاوني contrat كاليزيتها في هذيك، ديتها معايا باش نكاليزيها في تازناخت. في تازناخت كاليزيتها، خوينا ورزازات النواحي ديالها هكا، اكادير عاوتاني. ديك الساعة انا يلاه ما عليناش. ملي رجعت للشركة عطيتهم ال contrat صافي، خدمت معاهم، ضربت معاهم 4 سنين ديال التكريسونيت. انا راه كريسون ولكن في نفس الوقت شيفور كنتعلم. بلا تيجي تلقاني تنصوب صافي تيقول لي شد عليا، بحال مثلا جاي من وجده ولا جاي من اكادير، راكم عارفين نتوما l'autoroute مملة. ما عليناش. من موراها باش لكم انا كنشكرهم من هذا المنبر، من موراها ب4 سنين باش خدمت معاهم عطاوني الكاميو، يعني كريسون وعطاوني كاميو، وليت نتخلص خلاص ديال شيفور وخدام معاهم الحمد لله، ما خصني حتى خير. هادشي علاش ليك شكرا كنشكرهم من هذا المنبر هذا، ماشي زعما شي حاجة كان هذا، غير هو اللي تنقول لكم يعني غنوي في راسك، انسى شوية هاد الطريق ديال السياق وقلب في شي حاجة اخرى. ولا كنتي فعلا باغي تسوق راه هي غتجي حتى لعندك اصاحبي، يعني بلا ما تعمر راسك بها بزاف وتبقى جالس. يعني تنقول لك قلب على شي حاجة اخرى، عمر عجيبك. حنا الهدف عندنا سواء شيفور اولا فاش ما كان، حنا الهدف عندنا هي نعمرو جيبنا، هي الفلوس باش ناكلو ونشربو ونتهلاو في روسنا، هادشي باش نعيشو. ماشي مضمون انني نخدم شيفور ولا نخدم، راه اي domaine الا كان فيه فلوس راه من غدا بنادم غيخدم. راه هذا هو المشكل. غير انايا من واحد النوع ما كنحملش نخدم في شركة اللي كيتسدوا فيها البيبان، يعني كتدخل في الصباح ما تخرج حتى الغدا تتغدى وتولي ثاني ترجع. لا، بعدا على الاقل شيفور حر، يعني كتخرج كتاخذ قهوة ديالك، بغيتي تستراح شوية كتوقف تستراح. المهم كتمنفس شوية على خدمة الشركة اللي كيتسدوا عليك فيها البيبان من الصباح حتى الليل. نظرا انايا بلا ما نحتاج نعاود لكم، دوزت شركات بزاف، خدمت في طنجه، خدمت في كازا، خدمت في تطوان، ما خليت فين خدمت. خدمت الشركات مليتها وكرهتها، كيسدوا عليك من الصباح حتى العشية ولا زدتي الساعة، المهم كتدخل في الظلام وكتخرج في الظلام، خصوصا الايام ديال الليالي. الناس اللي خدموا في الحي الصناعي وهذا راه غيعرفوا هاد النويطه اللي قلت دابا. وشكرا بزاف الاخوان، ما تكونوش الاخوان معكازين. نقلب نوض نقلب على شي حاجة اخرى، نعمر غير جيبي نتصوفا وما كاينش مشكل. ونهار تبان شي تقبه من ندوز نخدم في شي شركة ديال ال transport ما نزقلهاش. هذا هو اللي كاين. وتحياتي للجميع الاخوان، شكرا بزاف. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو على نطاق واسع باش يوصل.